في سنة 2019 تم اتهام ناتاليا بالقتل العمد واتحكم عليها ب10 سنين مع الأشغال الشاقة. وهنا نقف على كلمة شاقة لأن السجن اللي هتتسجن فيه سيء السمعة والسجناء بيقضوا فيه أسوأ أيام حياتهم، وفي منهم ما بيبقاش قدامهم غير الانتحار. في أحد الأيام في مدينة كراسنودر الروسية في 11 سبتمبر سنة 2017، وفي أحد مواقع البناء الحديثة لقى أحد العمال تليفون مرمي في الموقع، ولما حاول يفتحوا مع زملائه حالفهم الحظ وفتح معاهم. وهنا كانت المفاجأة، ولما الشخص اللي لقى التليفون وفتحه دخل على معرض الصور علشان يعرف مين صاحب التليفون ده ويرجعه له. لكن لما دخل على معرض الصور لقى إنه هو مليان بصور تحتوي على أشلاء لحوم بشرية، وصور لراجل وهو شايل الأشلاء دي، وصور برضه ليه وهو حاطط كف يد مقطوعة في بقه وهو بيتباهى بيها وفرحان. وظن العمال في البداية ان هي اجزاء العاب، ولما تعمقوا اكتر في الصور اتصعقوا من اللي شافوه، لدرجة ان واحد منهم جاب كل اللي في بطنه حرفيا بسبب المنظر اللي شافه، وجري يبلغ الشرطة بسرعة جدا. ودلوقتي احنا في بداية القصة اللي هتكلم عنها دلوقتي هي اكلي لحوم البشر ناتاليا وديمتري. لو لسه ما اشتركتش في القناة اشترك وفعل زر الجرس، وما تنساش دوس لايك الفيديو، ويلا نكمل القصة. أخدت الشرطة تحقيق في الموضوع وبحثت عن مالك التليفون، ولقوه متسجل باسم راجل يدعي ديمتري باكشيف وعنده 35 سنة، وهو عامل بناء في نفس الموقع، واتقبض عليه فورا. مين هو ديمتري باكشيف؟ ديمتري من مواليد 28 يناير سنة 1982 من جنوب روسيا. أمه اتخلت عنه وهو ما يتعداش الشهر من عمره، واتحط في دار الأيتام، وكانت أمه عزباء فما قدرتش تتحمل مسؤوليته، وفضل في دار الأيتام هناك لحد ما وصل سنه ل3 سنين، واتبنته عائلة باسم فلاديمير وفلاتانيا لمدة 12 سنة. عاش ديمتري حياة سعيدة برفقة عائلته الجديدة. خلال فترة طفولته كان ديمتري خجول جدا وما بيتكلمش كتير، وما كانش ابوه وامه اللي اتبنوه سبب في تصرفاته الغريبة. لكن لما وصل لسن 15 سنة حصل معاه أسوأ شيء في حياته، وهو ان امه بالتبني جالها السرطان وتوفت، وبسبب ظروفه الجديدة اتغيرت حاجات كتير في حياته. حتى ابوه بالتبني اتغير اسلوبه من ناحية ديمتري، ووصل لمرحلة ان هو طرده من البيت. وفجأة ديمتري لقي نفسه في الشارع بلا مأوى او حتى فلوس، وهو لسه في سن صغير مش مستعد للنزول للشارع. وجيرانه استقبلوه عندهم شويه ليالي واعتذروا ان هم ما يقدروش يقفوا جنبه اكتر من كده. وبقى ديمتري بيقعد على رصيف الشوارع لمده سنه كامله، وبدا يشوف شغلانه جديده، والشغل ده كان السرقه علشان يلبي احتياجاته. وبدا ان هو يفكر يسرق البيوت والمحلات والعربيات، ومع اول عمليه ليه كانت سرقه عربيه، والشرطه فضلت تطارده لحد ما اتمكنت منه وعرف يمسكوه، واترمى في السجن لمده وصلت اكتر من سنه. وخلال الفتره دي محدش زاره او سال عنه، وده خلاه يدخل في اكتئاب ويأس. وبعد ما خرج حاول يغير حياته وبدا يشتغل في البناء. بعد كده عرف يأجر شقه صغيره واستقر فيها، وكان اغلب وقته بيقضيه في الحانات علشان يشرب مشروبه المفضل اللي هو كحول. بسبب كده كان بيختلط مع ناس كتير اللي عندهم سوابق، ومع الوقت قابل شريكة حياته الجديدة ناتاليا. خلونا نعرف مين هي ناتاليا. ناتاليا من مواليد 25 يناير سنة 1975، وبكده نعرف ان هي اكبر منه ب7 سنين، وكانت طفولتها مشابهة شوية لطفولة ديمتري. لكن لما وصلت لسن 19 سنة درست تمريض ولقيت وظيفة في المستشفى، وهناك اتعرفت على زوجها الاول وهو ضابط عسكري في القاعدة الجوية. كانت ناتاليا عندها طموح وحياة سعيدة مع زوجها الاول. بعد ما بقى عندها 23 سنة جالها مولود وكان ابنها الوحيد، وقبل ما يتعدى سنه ل3 سنين اتوفى زوجها، وبعدها اتقلبت حياتها 180 درجة، وبقت حالتها الصحية صعبة، وفضلت تشرب الكحول واعتادت على الحانات، لدرجة ان هي دخلت مستشفى للأمراض النفسية لظنها ان هي بتعاني من الهوس. لكن بعد فترة خرجت لأن الدكتور قال لها إن هي مش بتعاني من الحالة دي، إنما هي محتاجة تخفف من تعاطي المخدرات والكحول اللي بتاخدها بشكل مفرط. وبكده رجعت ناتاليا لنقطة الصفر من غير شغل ولا حياة اجتماعية، ورجعت اعتادت على الحانات كتير. وهناك اتعرفت على ديمتري وفضلوا يتقربوا من بعض أكتر لحد ما بقت على علاقة غرامية مع ديمتري. وطلبت ناتاليا من ديمتري ان هو يجي ويسكن معاها في البيت اللي ورثته عن جوزها المتوفي، وبكده بقى ديمتري عنده بيت يعيش فيه من غير ما يدفع الايجار، وبدأت حياته تتحسن اكتر. وبعد علاقة دامت ل5 سنين اتجوزوا الاتنين بموافقة ابنها اللي من زوجها الاول. لكن حياة ناتاليا وصلت للأسوأ بسبب ادمانها واهمالها لتنظيف البيت، وده اللي خلى ابنها ينحرج منها، وده سبب ليها ضربة قوية خلاها تغير حياتها، فاتنقلت من مكانها لمكان تاني. ولكن الانتقال ده سبب تغيير في حياة الاتنين، واتقبض على ديمتري وناتاليا بعد ما لقوا في ألبوم الصور اللي على التليفون صور فظيعة ما يقدرش الانسان الطبيعي يتحملها بسبب بشاعة المنظر. والصور كانت حديثة، وبكده اتحدد ان هم المسؤولين عن قتل ما يقارب 30 شخص على الاقل، والاتنين اتحطوا في غرفتين منفصلين وتحقق مع كل واحد بشكل منفصل. وخلى المحققين ناتاليا تشوف الصور وانكرت معرفتها بالموضوع وادعت انها مصدومة تماما، لكن طريقتها اكدت للمحققين انها بتكذب بسبب ان هي بتعيش مع ديمتري كل الفترة دي، ومش ممكن ما تكونش عارفة بالجرائم اللي بيعملها. بعد الضغط عليها اعترفت ان هي كانت بتتمشى في الشارع وشافت جثة،
وصورتها بتليفون ديمتري، لكن طبعا الاعتراف ده كان قريب من الخيال وبينفي كل اللي شافوه في الصور. وتعمقت الشرطة في التحقيق لحد ما وصلوا لتفتيش بيتهم، وهناك كانت المفاجأة الأكبر. البيت كان عبارة عن مكب للزبالة، ومن كتر الزبالة المنتشرة على الأرض الشرطة معرفتش تبحث كويس. وفي أحد الأدراج لقي الشرطة تقريبا 10 تليفونات محمولة مخبينها، فخدوها للتأكد من اللي موجود جواها برغم احتمالية إن هي بترجع للضحايا. وفي أحد التليفونات كان في صور تصدم جدا، كانت صور لناتاليا وديمتري مع ناس على ترابيزة الأكل وعليها أجزاء من الأعضاء واللحوم البشرية، وشافوا صورة لراس امرأة موجودة في صينية وحواليها برتقان وخضار مقطع، وكانوا قاطعين مقلة العين واستبدلوها بزيتون، وقطعوا برضو المناخير لاستبدالها بليمونة. والشرطة لقيت أجزاء بشرية تانية بس متخللة في علب، وأجزاء مجمدة علشان ياكلوها بعدين. والبواريك اللي لقوا صورها اتضح إن هي شعر حقيقي متقطع من فروة راس الضحايا، ومع تجميع الأدلة تبين إن بقية الجثث جميعها بترجع ل 19 شخص. ولقيت برضو الشرطة كتاب طبخ بخط إيد ناتاليا موجود فيه وصفات لأكل لحوم بشرية مع فيديو ليها، وهي بتشرح طريقة التقطيع والطبخ وتفاصيل تانية تخلي الشعر يشيب. أحد ضحاياهم وهي الوحيدة اللي عرفوا هويتها. بعد ضغط الشرطة على ديمتري اعترف بقتلها، كانت امرأة من نفس المدينة واسمها إلينا فاكروشيفا، وحصلت جريمة القتل في 8 سبتمبر خلال قعدة مشتركة لشرب الكحول، لما بدأت خناقة بين ناتاليا وإلينا بسبب الغيرة، وطلبت ناتاليا من جوزها قتل عدوتها إلينا، وشاركت في عملية القتل بنفسها. وقتلوا إلينا بطعنات متعددة على مستوى الجسم، وديمتري قطع الجثة واحتفظ بباقي لحمتها ورمى الباقي من الجثة زي ما الجزار بيتعامل مع الذبيحة. لمدة 12 سنة، وخلال الفترة دي كان بيتعالج نفسيا، لكن توفى سنة 2020 بسبب مرض السكر من المرحلة الأولى. في نفس السنة اتفتحت قضية ناتاليا مرة تانية وتعاد محاكمتها بالحبس لمدة 11 سنة مع الأعمال الشاقة بسبب مشاركتها في الجريمة الأخيرة بتاعت إلينا، لأن مفيش دليل كافي يدينها ببقية الجرائم، ولأن ببساطة اتاكلت الضحايا وبقيتهم مش معروفين. في النهاية وبعد انتشار الخبر على مواقع التواصل الاجتماعي ظهرت إشاعات كتير، بس محدش اعترف من الاتنين، وغير إن ديمتري خد كل أسراره معاه بعد ما توفى. السؤال بقى، هل ممكن نفسية الشخص يبقى ليها تأثير كبير وتوصله لكده؟ قولولي رأيكم في التعليقات. وبس كده، وسلام يا أبطالي.